خليها ببالك عيوني، انت اللي تسمعني وانت الراضي وانت الما راضي، وانت تقدس فلان رادود او تقدس فلان رادود او فلان راقوص او فلان مغني، ما علي بيك، اني ما علي بيك. انا لابس عمامه رسول الله واحكي الي والعلي، اللي يرضى يرضى والما يرضى خلي يرقع راسه باقرب حائط يمه. اي ماكو عيوني مجاملة بالدين، الدين ما بي مجاملة. الله امرنا لتامرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر او ليسلطن الله عليكم شراركم ثم يدعو خياركم فلا يستجاب لهم، كما قال ابو الحسن علي بن ابي طالب عليه السلام. وانا باكر ما اريد اتحمل المسؤولية، والله انت ما راضي على فلان رادود تقدسه وفلان مطرب تحبه وفلان طبك مرض، رضيت والما رضيت. زين، هذا دين، هذا دين ما يصير باسم الدين، باسم الحسين، باسم محمد وآل محمد، باسم هذا الشهر الفضيل، هذا الشهر الذي يتقرب العباد إلى الله به. تجي انت لام لحفلة مول، ها، والنسوان والزلم مختلط، وانت ما جاي تشاركين، وانت شو باردة، وانت شو ما تجاوبين. شن هالخزي؟ شن هالعار؟ شن هالعار؟ وين نزلاتكم؟ وين النعل اللي تضربون بها وجوهكم؟ وين ذكر الحسين؟ وين هاي الملايين اللي كانت تمشي وراكم وسين سين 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 خابصين الوادم بيها؟ وين هذا الحكي راح؟ وين؟ يعني الناس تمنع الغنى وتمنع الرقص وتطلع مظاهرات بالبصرة والناصرية، ولما القضية تفشل بمنطقة طلعوا لهم بغير سالفة باسم الدين، باسم الدين تحاربون الدين. باكر لابو عبد الله شو تقولوا له؟ شو تقولوا له؟ حضر جوابك لله انكم موقوفون امام الله ومسؤولون. انت الرادود غلط يا رادود، يا رادود، انت المطرب، انت المطرب ابو الديسكو، حتى لطمكم صار ديسكو، لا لطعم ولا لريحه ولا الى نكهة ابدا. اللي يرضى يرضى والما يرضى يطب 16 طوب. زين، كافي طلعتوها من ماعونها ابدا. مرات الانسان يذنب يستر والله يستره، ومرات اكو انسان متجاهر بالفسوق، متجاهر مول نص الناصريه وجايب له مطربين اثنين باسم الحسين وباسم محمد وآل محمد. الى وين تردون توصلون؟ وين تردون؟ ترى حرام الله مبين وحلال الله مبين، وعندك العلماء وعندك المراجع ولتعرض لهم هذه المسائل. شوف جوابهم شنو. لا تقولون شهيد يطعن او فلان معمم او فلان مشهور يطعن، لا، هذا دين وقاعد نبين احكام ديننا. اتقوا الله عز وجل في آل محمد. تريد تغني روح غني، غني، ما حد يمنعك، شوف لك قاعة وغني براحتك، لا تنشر. زين، لا تنشر من على وسائل التواصل الاجتماعي ولا تبين ولا تذكر آل محمد على لسانك، لأن لسانك تزفر بهاي المسائل وعيونك تزفرت بهاي المسائل. اتقوا الله وتوبوا إليه ولا تأخذكم في الله لومة لائم. توبوا إلى الله، لا يأخذكم العزة بالإثم، باكر تحاسبون. توبوا إلى الله بارئكم. ولا تجيني تقول لي الما يلوح العنب، ازرب به هذا العنب اللي يصير وين؟ معصية الله عز وجل، ولا يطاع الله من حيث يعصى. حياكم الله.